السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. معكم سيد هاشم من قناة سيد هاشم وصفات على قد. إن شاء الله بإذن الله تعالى النهاردة هنعمل سلطة الكولسلو زي بتاع دجاج كنتاكي بالظبط، وإن شاء الله يبقى أحسن كمان. طبعا أول حاجة معانا الكرنب الصغير اللي هو الأبيض ده اللي هو الكاباتشو ده، ومعانا كرنب الأحمر. طبعا هم هناك بيعملوه بالكرنب الابيض بس احنا بسيط قوي من الكرنب الاحمر، بس احنا بنحط الكرنب الاحمر عشان فيه اوميجا 3 ومغذي للكبير والصغير، وان شاء الله يبقى طعمه جميل جدا. معانا الكرنب اهو، ومعانا جزر برضو مبشور، ومعانا معلقتين ونص كبار مايونيز، ومعانا معلقه سكر، ومعانا كوبايه لبن، وبرضو يعني معلقه خل كده. اول حاجه هنعملها هنجيب المايونيز بتاعنا، هنزله كده في طبق. بسم الله. وممكن برضو نحط بدل السكر عسل، وكان ننزل باللبن بتاعنا. بسم الله. جميل جدا، وما بياخدش معانا 3-4 دقايق، وطبعا موفر جدا على ما بنشتري من بره. ممكن برضو بدل اللبن ده نحط زبادي. بعد كده نحط معلقة السكر، نقلب ان شاء الله. اللهم صل على النبي. طبعا هنفضل نقلب فيه لحد ما المايونيز يدوب كويس. بقى 1 2 3. طيب احنا كده بعد ما حطينا الكرنب بتاعنا والجزر هنقلب عشان يتجانس مع بعضيه. وطبعا احنا كنا مقلبين المايونيز مع اللبن كويس، برضو اتجانس مع بعضيه كويس اهو. هننزل بمعلقه خل بس، وبعد كده ننزل على الكرنب بتاعنا ونقلب كويس. ان شاء الله ان شاء الله هيبقى احلى من المطاعم. جربوه، جميل جدا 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 وموفر. كده خلاص بعد ما قلبناه هنسيبه بقى في التلاجة كده مثلا ساعة ولا حاجة قبل التقديم، عشان نغطيه طبعا عشان ما ينقطش اي حاجة. وهنسيبه ساعة كده ولا ساعتين قبل التقديم عشان يتشرب كويس في المايونيز واللبن بتاعنا ويبقى طعمه خرافي. ورجعنا لكم تاني وبعد ما الكولسلو قعد في التلاجة ساعة أو ساعتين كده، وده شكله النهائي. ما شاء الله والله ريحته حلوة وطعمه جميل جدا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، وأي حد عايز أي حاجة يقول لي في التعليقات ونعملها له من عينينا الاتنين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.